السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم فيديو جديد من فيديوهات قناة دكتور محمود ريتم. يا دكتور، مفيش دواء شرب بيقلل من الكحة الجافة اللي كمان بيبقى فيها شوية بلغم أو مخاط بيبقى مصاحبة لأدوار البرد والإنفلونزا أو بعد انتهاء أدوار البرد والإنفلونزا؟ كل ده هتعرفوه في الفيديو ده، فياريت تتابعوا الفيديو لغاية الآخر. هيظهر قدامكم على الشاشة الفيكسوليتيك شراب. الفيكسوليتيك شراب من الأدوية المميزة اللي بتستعمل أثناء ادوار البرد والانفلونزا المصاحب ليها كحه جافه، وبعد انتهاء ادوار البرد والانفلونزا لو في شويه كحه بسيطه وفيها شويه مخاط بساط. ليه بقى؟ لان الفيكسوتيك شراب بيحتوي على ماده الديكستروميثورفان، والماده دي بتقلل الكحه الجافه. كمان في نفس الوقت موجود ماده الجوايفينيزين، والماده دي بتساهم على طرد البلغم بكل بساطه وبكل سهوله. عشان كده الفيكسوتيك شراب من الادويه المميزه جدا اللي بتهدي نوبات السعال الجاف، وكمان خصوصا لو في سعال جاف مصاحب ليه شويه بلغم او مخاط بسيطه او شويه مخاط بساط، فالدواء ده مميز جدا، هيساعد انه يهدي الكحه الجافه وفي نفس الوقت يطرد شويه البلغم دول. كمان الدواء ده بيقلل من افرازات الشعب الهوائيه وبيقلل من كثافه المخاط او كثافه البلغم. طيب الدواء ده بيستعمل من عمر 12 سنه فاكتر بجرعه 10 سنتي من 3 ل 4 مرات في اليوم بعد الأكل، ومن عمر 6 سنين ل 12 سنة 5 سنتي من 3 ل 4 مرات في اليوم بعد الأكل. يفضل عدم استعمال الدواء ده لأعمار أقل من 6 سنين بدون إشراف الطبيب المختص.